كتحلمي ليا بشعر رطب وشعر مسبسب حرير وشعر بدون خشونة بدون تساقط بدون فراغات. اليوم جبت ليك الحل حتى لبين يديك، وواحد الوصفة اللي ان شاء الله وباذنه غادي توضعيها ليا في الشامبو وغادي تلقاي مزايا لا تعد ولا تحسب بخصوص ترطيب الشعر. مهما كانت الخشونه ديال الشعر، مهما كان شعرك حرج، شعرك مكردد، الشعر ديال الوليدات ديالك ولا بنيتات ديالك حتى همايا مكردد، فيهم القشره، فيهم يعني بزاف ديال المشاكل كتعاني منهم. كذلك الشعر الدهني، الشعر المعرق. اليوم جبت لك احسن ما جربت من ناحيه هذه المساله هذه. يعني الشعر غيولي ان شاء الله رطيطب، غيولي شعر مسبسب، غيولي شعر كيهبل بالزين. غير جربيها والنتائج امام الاعين ديالكم. يعني بالغسيله وحده واخا يكون شعرك كيف ما كان بالوسخ فغادي تغسليه. واي اوسي البنات غتحيدوا حتى البارابين او المواد الغير صالحه اللي كتكون في جميع انواع الشامبو. يعني غادي نزولوها وغادي ان شاء الله نوضعوا غير الاعشاب الطبيعيه اللي يعالجوا لينا الزغيبه ديالنا ويرجعوها رطيبه مسبسبه حرير. المهم البنات غادي دابا نمشيو باش نتعرفوا على مكونات الوصفه، الطريقه ديال التحضير، الطريقه ديال الاستخدام، يعني لي ديتاي كاملين كيف ما معوداكم ولله الحمد وكما مولفاكم منذ سنين واعوام هادي. ولكن قبل بغيت نقول لكم ما تنساوناش من لي لايك، لانه حتى حنا كنخدموا على دي فيديو كنجيبوا لكم الجديد، كنجربوا قبل ما نجيو، لانه باش بعدا نبارطاجي واحد لا فيديو اللي حنا ما عمرنا جربناها ولا واحد لا غوسيت اللي ما عمرنا ما شفناها، راه ما يمكنش البنات، لانه ما غتبقاش مصداقيه، ما غتبقاش بيني وبينكم واحد الصداقه اللي هي كبيره الحمد لله. فتحيه لكم خاصه على الغزالات ديالي اللي كيساندوني وكيخليو لي دي كومونتير زوينين، كيخليو ليا تعليقات اللي هي كتزيد تحمسني وكتزيد تشجعني على انني نزيد نحسن من المحتوى ديالي ومن الكونتينيو كذلك ديالي ومن حسن احسن باذن الله تعالى. وعلى بركه الله غادي نمشيو باش نتعرفوا على الانواع ديال لي شامبو شنو كنستخدم انا بعدا، وكما تنقولوا كذلك لي شامبو ديال الوليدات الصغار. وغادي نمشيو باش نتعرفوا على المقادير ديال لا غوسيت. ولكن بنات ما تنساوناش من اللايكات. على بركه الله غادي نبدا باول حاجه اللي هي بونتين، كما تكونوا لاحظتوا في الصوره المصغره ديال هذا لا فيديو. بونتين البنات شامبو معروف ومشهور وريحته كتهبل وكتحمق، ومشهور خصوصا في الدول العربيه، كنلقى بزاف البنات كيعملوه في الدول العربيه بشكل كبير. فبونتين ريحته عنايه كما تنقولوا ملكيه للتلف، وكيعتني بالشعر التالف خصوصا، يعني الشعر الناشف. راه في بزاف ديال الماركات، ولكن القريعات اللي عندي هنايا عندي فيهم غير 90 ملل، يعني قريعات صغار. اي اوسي البنات غتحتاجوا معايا ان شاء الله بري بلوس. يعني بروبليس راه معروف بالجماليه ديالو بخلاصه العسل اللي فيه. انا فاش كنت طفله صغيره كنت كنستخدم بري بلوس لانه ريحته كانت كنعشقها، يعني ريحته صراحه زوينه، كذلك الفعاليه ديالو. اي اوسي البنات هيد اون شالزد بالنسبه للناس اللي كيعملوا هاد الشامبو، هذا هو ضد القشره بالنعناع المنعش. كذلك البنات كاين عندي هنايا سانسيلك المعروف، كاين فيه بزاف الانواع، غير هذا اللي عندي هنايا هو اللون الاسود، الاغلبيه كياخذوا غير اللون الاسود. هانتوما اللوين ديالو كيفاش داير كيحمق. سانسيلك هو شامبو الشعر الاسود اللامع والرائع، يعني كيهبل هاد سانسيلك هذا حتى هويا. اوسي البنات كاين كلير للتنظيف العميق، وللرجال مان شامبو ضد القشره، يعني راه معروف. فاش صراحه كنبغي الانتعاش وكنبغي الحيويه وكنبغي الزغبه اللي كلها فريش، كندير اما هيدون شالزد اما كلير. سينو الايامات الاخرى فاش كنبغي شي شامبو يغسل مثلا مزيان وعادي، يعني ما تكون فيه لا ريحه نعناع لا حتى شي حاجه، فما كنديرش كلير وما كنديرش هيدون شالزد، كندير شي ماركه اخرى بحال بونتين بحال بري بلوس بحال سانسيل. بالنسبه للبنات بزاف منكم سولتوني على شي شامبو لوليدات الصغار، فانا كندير دلع الشامبو للاطفال الابنه ديالي، وكنرجع ليها ثاني كنرجع ليها الشامبو المعروف جونسون، يعني بيبي معروف ديال الوليدات الصغار. هو اللي كندير ليها مؤخرا. شحال هذيك كنت كنستخدم بزاف الماركات، ولكن رجعت للدلع والجونسون لانه فيهم صراحه رويحه ديال لي بيبي، كنعشق ديك الرويحه ديال لي بيبي. سينو كاينين بزاف ديال الماركات غتلقاوهم في كارفور، غتلقاوهم في المحلات التجاريه سواء الكبيره ولا الصغيره. خلوا لينا البنات شنو كتستخدموا لوليداتكم في لي شامبو باش هكذا نستافدوا من بعضياتنا البعض، لانه بزاف الامهات يعني مقبلين على الحماله كذلك في فتره الولاده كيبغيو هكذا يستافدوا باش يوجدوا الحقيبه ديالهم ويستافدوا من لي شامبو ومن الانواع كذلك ديالهم.
كاين البنات اوسي هذا كادوم هو هاد النوعيه ديال الشعر العادي، نتمنى كتبان لكم حيويه وقوه للشعر العادي غير بالبيض، معروف هذا هو الكادوم اللي خرج الاول كما كنقولوا ديال الجيل الذهبي، هو كادوم اللي خرج بالبيض. كاين هذا البنات عندي ديما كنبارطاجيه معكم، هو بالبيض وارغان للشعر الجاف والمتضرر، زوين هذا كادوم معروف ومشهور كذلك. اي وسي البنات الناس اللي كتسولني على شي شامبو فيه بلسم، يعني شامبو بلسم بحال الكيراتين، تنصحها بسيوس، خصوصا الناس اللي مسبغين الشعير ديالهم. فاش كنكون صابغه شعري انا راه كندير هذا ديال الكولور، يعني ديال الناس اللي صابغين شعرهم كيجيب اللون الاحمر فيه 500 مليلتر، ولا كنتي ما صابغاش شعرك فكديري غير هذا عفوا العادي اللي كيجيب اللون الاخضر، هذا راه ديال الشعر الناشف والجاف. هادشي اللي كاين البنات. بالنسبه للمقادير ولا الاعشاب اللي غادي نضيفوهم للشامبو، فغتحتاجي معايا ان شاء الله الحبه السوداء اللي كتعالج حتى الشيب، ما كتخليش دقه بطله العلاج حتى الشيب، فغتحتاجي معايا منها كميه من زنجبيل اولا كميه من سكينجبير باودر. وغادي تحتاجي معايا كذلك كميه من اوراق الصدر اولا يعني اوراق الصدر المتوفره عند العشاب ولا عند العطار، فكتستخدميها في هاد لاغوسيت زوينه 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 بزاف. وكذلك البنات غادي تحتاجي معايا واحد الحامضه، يعني عصير حامضه، ماشي حامضه كامله غير قطيرات، لانه بزاف البنات كيقولوا لي في التعليقات بغينا لمعان للزغبه، فاللمعان هو الحامض ولكن ما تكثريش منه، يعني عملي منه كميه قليله. انا هنا راه غادي نعمل واحد المعلقه صغيره. هادو هما المقادير، عندنا الحبه السوداء، عندنا اوراق الصدر، عندنا سكينجبير، وعندنا الحامض، في المجموع 4. ما بغيتش نزيد نشارجي عليكم بزاف ديال المكونات، ولكن راه كاينين اعشاب زوينين فحال القرنفل، فحال القرفه، فحال اكليل الجبل، فحال بزاف حبوب الشاي، بودره ديالو كتعالج بزاف المشاكل للشعر. كاينين بزاف الاعشاب، ولكن قلت الا جيت نشارك معاهم كلشي الاعشاب غادي تجيهم لا غوسيت ثقيله، غتجيهم شارجيه وما غاديش يبغيو يديروها ليا، وانا هذه هي الحاجه اللي ما كنبغيش. كنبغيكم تستافدوا، ولكن تمشيو تجربوا باش تقولوا لي في التعليقات وتعطيوني النتائج ديالكم الحقيقيه كما هي، يعني كما لقيتوها تردوا عليا في التعليقات. اما باش غير تفرجوا صافي لا، راه تفرجوا وجربوا وما تحكموا حتى تجربوا عاد حكموا البنات. المهم على بركه الله ندوزو لطريقه التحضير. اول حاجه كتاخدي كميه الشامبو اللي بغيتي، هنا راه غادي ندير البنات انا هنايا كادوم، وغادي نضيف تقريبا واحد نص معلقه ديال اوراق الصدر، معلقه عصير الحامض حتى لجوج، كميه قليله ديال السكينجبير، نص معلقه ديال الحبه السوداء، وكنخلط هذا الشيء كامل مع بعضياته مزيان مزيان. ها نتوما البنات شوفوا القوام ديال لاغوسيت كيفاش داير، كيحمق وكيهبل. نتوما هذا هو الشكل ديال الوصفه. كتاخدي ليا دابا الشامبو اللي كديري نتيا على حسب الرغبه ديالك. ما البنات راه ما جيناش هنا باش نديروا اشهار، جينا باش نوريكم باش نستافدوا من بعضنا البعض، لانه الكثير من الاخوات والكثير من الغزالات كتسولوني على الانواع ديال الشامبو، فما فيها باس نجيبوا بزاف الانواع ونبارطاجيو معكم شنو كنستخدم انا ولا شنو كيعجبني، من ناحيه الريحه، من ناحيه هذا زوين هذا متوسط، يعني هذا الشيء اللي على حسب تجربتي الشخصيه، هذا الشيء كامل على حسب تجربتي الشخصيه. ممكن هذا الراي هذا ما يعجبكمش، ولكن هذه المساله كترجع لي انا، وكل وحده شنو كاين اللي ما كيعجبهاش كاع كاوديوم وما كيناسب الشعر ديالها وكيعجبها مثلا بري بلوس والعكس صحيح، يعني هذه المساله كتبقى على حسب النوع ديال الشعر. هذا الشيء راه ديما تنقولوا لكم. المهم هنا غتاخدي الشامبو اللي بغيتي، سواء بونتين سواء ماركه اخرى اللي بغيتي، وكتاخدي كميه من هاد لا غوسيت هادي وكتوضعيها في داك القنينه ديال الشامبو حتى كتكملي، ومن بعد كتسدي القنينه وكتعاودي تخدي. هانتوما يعني كتخدي هذاك الشامبو مع هاد المكونات باش يتجانسوا، لانه الا خليتي مثلا هاد لا غوسيت الفوق والشامبو لتحت راه ما غاديش يتفاعل الشامبو مع هذاك المحلول، وبالتالي ما غيعطيكش داك ليفي اللي بغيتي ديال اللمعان وديال الزغبه الرطيبه والملسه والحريريه، ما غاديش يعطيك نهائيا كاع داك ليفي.
فداكشي علاش خلطي مزيان وحركي. من بعد ما كتحركي كتبداي توضعي الشامبو على الشعير ديالك وتغسليه عادي. الناس اللي يقولوا لي ياك ما هاد لا غوسيت موسخه وتقدر توسخ لينا الزغبه، لا البنات بالعكس كطهرها وكتنقيها، عكس الشامبو الا درتيه غير بوحديتو، لانه اصلا الشامبو في حد ذاته راه مصوب بزيوت وباعشاب اللي ما كيبانوش اكيد في المصنع فاش كيتخدم، راه ما تيبانش لينا هاد الشيء، ما تيبانش للمستهلك نهائيا، ولكن ضروري ما يعملوا فيه اعشاب وزيوت باش هكذا يكون كينظف وكيطهر فروه الراس من بزاف ديال المشاكل. فهاد الشيء اللي كاين البنات. نتمنى هاد لا فيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم. عندك وليدات صغار وبغيتي ديريها لهم في الشامبو، فكتاخدي الشامبو على حسب نتي شنو بغيتي والماركه اللي كتناسبك، وكتحركي هكذايا داك الشامبو كتستخدميه اليوم، لانه هاد الطريقه عمليه احسن مثلا من انك توجدي غير لا غوسيت بهذا الشكل هذا مثلا و وتبقاي تغسلي بها الشعر ديالك، لانه بعض المرات كنكونوا عكزانين، كنكونوا عيانين تعبانين، عندنا بزاف ديال الحوايج عملناهم وبغينا نوصلوا اين فوا كنتفكروا لا غوسيت كنقولوا حتى من بعد نديروها وكنوصلوا غير بالشامبو ديالنا بوحديتو، لانه كيكون واجد، غير كنهزوه ونغسلوا به الشعر ديالنا. فبالتالي ما كنستافدوش من ديك الغوسيت اللي مثلا جربناها مره وبقينا جربناها عام وعامين، يعني ما كيبانش لينا داك لي فين نهائيا. داكشي علاش كنقول لكم غزالاتي دائما الاشياء العمليه هي اللي تبقاو ديروا. بحال هاد لا غوسيت من الاحسن ديريها الشامبو ديالك انت والعائله ديالك، الا كان كل واحد كيدير نوعيه فاعملي كميه اللي هي مزيانه، وكل شامبو عملي فيه شويه، حركيهم وخليهم في الدوش ديالك. اي وليد ولا اي بنيته ديالك بغى يغسل الشعير ديالو كيلقى داك الشامبو ديجا مخدوم بهاد المحلول ومخدوم بهاد لا غوسيت هادي. فنتمنى هاد لا فيديو نال الاستحسان ديالكم ونال الاعجاب ديالكم. وراه كما قلنا هاد لاغوسيت من احسن ما جربت، لا من ناحيه اللمعان لا من ناحيه الزغبه اللي كيكون فيها واحد لابغيونس زوين، كذلك الاشراقه، كذلك القشره ما كتبقاش الزيت، الشعر ما كيبقاش مزيت عفوا اولا ما كيبقاش دهني. يعني ما شاء الله فوائد كثيره ومتعدده وزوينه. نتمنى يا رب ان تحصل عليها اي غزاله واي حبيبه كتشوف فيا دابا. المهم غزالتي ما تنسونوش من اللايك، كذلك اشتركوا في القناه، فعلوا زر الجرس، ونتلاقى معكم في فيديوهات مقبله. إلى اللقاء.